أطلق المسلمون رضي الله عنهم من صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم على الصديق لقب خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم. ورأى الصحابة رضي الله عنهم ضرورة تفريغ الصديق رضي الله عنه أو تفرغ الصديق رضي الله عنه للخلافة، طبعا لأنه كان فيما قبل تاجرا ويعمل في التجارة، فقد كان يغدو كل يوم إلى السوق فيبيع ويبتاع رضي الله عنه. فلما استخلف أصبح غاديا إلى السوق وعلى رقبته أثواق يتجر بها، فرآه الصحابة أو ممن رآه سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، قال: أين تريد يا خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فقال سيدنا أبو بكر رضي الله عنه: السوق. قال: تصنع ماذا وقد وليت أمور المسلمين؟ قال: فمن أين أطعم عيالي؟ فقال: انطلق معنا. وكان مع سيدنا عمر رضي الله عنه سيدنا أبو عبيدة بن الجراح، فقال له: انطلق معنا حتى نفرض لك شيئا، أي نفرض لك راتبا أجرة من بيت مال المسلمين على توليك أمور المسلمين. قال: فانطلق معهما ففرضوا له كل يوم أو شطر شاة، وبعد ذلك تبين أن هذا لا يكفي فزادوها له بعد حين.